السلام عليكم المشاهدين ديالنا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. هذا النهار ان شاء الله بغيت نجيكم بواحد الوصفه ديال الناس اللي راه ضاربهم البرد. وكما كتعرفوا بلي كل عائله راه فيها فرد او اكثر اللي راه ضاربوا البرد في هذه الوقيته تاع لا غريب. وكاع الناس راه فيها لا غريب والكحه وصدرها يوجعها، تحسي بلي ضلوعك كاع يوجعوك. فيعني الوالده نتاعي جربت بزاف نتاع الوصفات، يعني بالنسبه للكحه لحقاش كانت كتجيها مجهده. وفاش جربت هاد الوصفه بالضبط فبالنهار الاول حسيت يعني بتغيير كبير والحمد لله برات. وبغيت نشارك معكم الوصفه يعني بواحد الطريقه اللي دقيقه. فكما كتلاحظوا هذا زريعه الكتان. ها هو حبيبات، هاد زريعه الكتان، وهنايا زريعة الكتان مطحونة طحنتها. وهذا السانوج. فالوصفة نتاعنا غادي تجيبوا زريعة الكتان، غادي تطحنوها وما تطحنوهاش بزاف تتولي بحال البودر، شويه يعني تكون بحال شويه شاده راسها. فغادي تطحنوها كما كتشاهدوا هكا، طحنوها وما تطحنوش يعني كونتيتي بزاف وتخليوها في الثلاجه، لا، غادي يولي فيها تسمم. طحنوا غير داكشي اللي غادي ديروه في واحد اليومين ولا 3 ايام. فطحنت زريعة الكتان، ها هي زريعة الكتان طحنتها وطحنت حتى السانوج. فيعني هذا هو المكونات نتاع الوصفة ديالنا. فأول حاجة غادي تجيبوا الحليب وتسخنوه مزيان. دونك الحليب سخون، تجيبوا فنجان تاع الحليب وغادي تزيدوا معاه واحد الملعقه صغيره، يعني شحال ما كان عندكم نتاع السانوج، يعني مثلا معلقه صغيره نتاع السانوج فغادي ديري الدوبل نتاع زريعه الكتان، يعني هذا كما يقولوا غادي يكون ناقص. فانا عندي هنايا ملعقه صغيره ديال السانوج، غادي نضيفها على هاد الكاس تاع الحليب هكا. فوالا. وهذه معلقه كبيره نتاع زريعه الكتان، ها هي زريعه الكتان هنايا كنطحنها، راني درت معلقه كبيره. ها هي، هذه هي الوصفه ديالنا. دونك زريعه الكتان معلقه كبيره، واحد المعلقه صغيره نتاع السانوج مع فنجان كبير تاع الحليب، وكتخلطيه مزيان وكتشربيه وهو دافي، يعني ما تخليهش حتى يبرد. وغادي تجربيه وغادي تلقاي باللي في اليوم الاول يعني تسيه غير المره الاولى، وغادي تلقاي انه مع الصباح تلقاي راسك انك نطي مزيانه والصدر نتاعك ما بقاش كيوجعك، وحتى الكحه غتلقايها نقصت. اما الا كررتي العمليه جوج المرات حتى ثلاثه فكيكون الفرق واضح وباين. ودعوه خالصه فقط تكفيني، ونتمنى الشفاء العاجل لاي واحد مريض بلا غريب والكحه سيرتو وكل ما يتعلق زعما بالصدر، فنتمنى الشفاء العاجل. والنصيحه اللي نقدر نقدم لكم كما قلت لكم سابقا، ما ديروش كونتيتي كبيره وتقولوا نخليوها، لا، طحني غير شويه، داكشي اللي غادي ديريه في 2 جوغ ولا 3 جوغ يكفي. وديريه في الثلاجه، ما تخليش زريعه الكتان على برا، هي للسانوج ديروهم في واحد البقال نتاع الزاج وخليوهم في الثلاجه فوق ما تحتاجوا طحنوا. ونتمنى شفاء العاجل، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش لايك واعجاب للصفحه، والى الفيديو القادم.